انا الاب ديال سيليا الزياني المختطفه من الحسيمه تاع سجن عكاشة، راهي سجن عكاشة. وكنستغرب من السيدة المحاميه نعيمه دلاف دارت ذاك المقال، نشرت ذاك المقال في الفيسبوك، والبنت راهي منهاره ميته كاع، ما كتنعس الا بالدواء، ما كتقوم الا بالدواء، ميته، الصحة ديالها مشات كاع، ولات صفرا كي الليمونه. مدام دلاف كتقول لك هي راه سيليا قالت لها انا قوية، انا ما كرهناش تكون قوية، ولكن هي راه طايحة. فين هاد قوية؟ منين جات لها قوية؟ دابا كنقول لمدام، كنبلغ سميتو النداء ديالي لمدام دلاف، الله يجازيها بخير، الله يجازيها. الا كانت دارت شي خير راه خسراتو. دابا كنطلب منها وكناديها وكنطلب منها كأب، يعني بصفتي كأب، يعني الكبده ديالي كتقطع وراني شهر ما داخل الدار ديالي. كنطلب يا ربي غير مع كنعيش غير مع الناس، غير مع الخوت، تسحب داكشي اللي دارت، تسحب داكشي اللي دارت، ونبقاو اخوين ونبقاو اصدقاء ونبقاو على اتصال، ويا دار ما داخلك شر. السلام عليكم.